بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. ندخل في باب تعريف القراءات العشر. القراءات العشر هي عبارة عن 10 روايات لقراءة القرآن الكريم قام بإقرارها العلماء في بحوثهم، ووصلت إلينا متواترا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكانت في أول الأمر 7 قراءات، ثم بعد ذلك زادت عليها 3 قراءات أخرى على يد الإمام الجزري رحمة الله تعالى عليه، فأصبح مجموع القراءات 10 قراءات، وهي قراءات متواترة. ندخل في تاريخ القراءات العشر. لقد أنزل الله تبارك وتعالى القرآن الكريم على حروف 7، وهذه الأحرف غير مختلفة في كتابتها، إلا أن الاختلاف في النطق والتشكيل. والاختلاف في النطق لدى العرب أدى إلى وجود فرق في القراءات. وعندما جمع أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه القرآن الكريم، قام بجمعه على تشكيل واحد. والقراءات العشر وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم تناقلها الصحابة رضي الله عنهم، ومن بعدهم التابعون. فلقد أنزل الله تبارك وتعالى القرآن بلسان عربي مبين، إلا أن اللفظ بالعربية لم يكن موحدا لدى جميع العرب. أقصد جميع كل العرب، كل من كان ينطق اللغة العربية ومن قوم العرب، وكل قبيلة كانت تتمتع بظواهر لفظية خاصة بها. وفي هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن القرآن أنزل على 7 أحرف كلها شاف وكاف فاقرأوا كما علمتم. أغلب القراءات يعرفونها العلماء الذين تلقوها، وعددهم كاف. وهذه القراءات متواترة في العالم الإسلامي، وعند المسلمين أيضا في العالم الغير الإسلامي. لكن الملايين من المسلمين الذين ينتشرون في كافة أنحاء العالم، سواء كان عالم إسلامي أو غير إسلامي، فهم يقرؤون برواية مشهورة واحدة، ألا وهي رواية حفص عن عاصم. ولكن بعض القراءات مروجة أيضا في بعض الدول، فمثلا في بلاد المغرب العربي يقرؤون بقراءة الإمام نافع، وفي السودان واليمن يقرؤون برواية الإمام حفص الدوري الذي يروى عن الإمام أبي عمرو البصري. القراءات العشر تنقسم إلى قسمين أساسيين، وهما القراءات الصحيحة والقراءات الشاذة. هذه قسمان: القراءات الصحيحة والقراءات الشاذة. القراءات الصحيحة
هي القراءات المتواترة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتي يتوفر فيها 3 شروط. الأول أن تتوافق القراءات وجها من وجوه اللغة العربية، ويكون صحيحا من الناحية النحوية واللغوية والصرفية. أما الشرط الثاني أن تتوافق القراءات برسم المصحف الذي جمعه عثمان بن عفان رضي الله عنه، يعني كما كتبه عثمان بن عفان بالكلمات المخصوصة بذاتها. الشرط الثالث أن يتم نقلها إلينا بشكل متواتر وبسند صحيح مشهور، وهذا شرط يعني له أساسية كبرى بالنسبة للشروط الأخرى، الشرطين الأخرين. فأي قراءة تتوفر فيها تلك الشروط تكون قراءة صحيحة حسب ما أقره العلماء بقاعدة مشهورة. هذه القراءات 10 تتوفر فيها هذه الشروط. نأتي إلى القراءات الشاذة. فما هي القراءات الشاذة؟ هي القراءات التي لم تتوفر فيها هذه الشروط، يعني هذه الشروط المذكورة التي ذكرت قبل قليل، هذه الشروط لم يذكر فيها. فالقراءات الشاذة وغير الصحيحة هي التي يختل فيها أحد الشروط السابقة الذي ذكرتها قبل قليل. يعني لا نقول كل شروط، يعني إن اختل الشرط واحد فهي تكون قراءة شاذة غير صحيحة، ولا تصح الصلاة بها أيضا، ولا تصح القراءة بها أيضا، ولا يجوز الاعتقاد بأنها آية قرآنية على ذلك التلفظ. والقراءات التي وصلت إلينا بطريقة متواترة هم 10 قراءات كما قلت قبل قليل، فهي على هذا الترتيب: قراءة نافع المدني، وأشهر من قام بالرواية عنه قالون وورش. وقراءة أبي عمرو البصري، وأشهر من قام بالرواية عنه الدوري والسوسي. وقراءة ابن عامر ابن كثير المكي، وأشهر من قام بالرواية عنه البزي وقنبل. وقراءة ابن عامر الشامي، وأشهر من قام بالرواية عنه هشام وابن خكوان. وقراءة عاصم الكوفي، وهذه هي قراءتنا المشهورة التي نقرأ بها ليل نهار. عاصم الكوفي، وأشهر من قام بالرواية عنه شعبة وحفص، ونحن نقرأ حفص عن عاصم. وهذه القراءة الخامسة التي ذكرت قبل قليل عنها أنها قراءة مشهورة في كافة أنحاء العالم عند المسلمين. قراءة الكسائي الكوفي، وهو علي الكسائي، وأشهر من قام بالرواية عنه أبو الحارث وحفص الدوري. قراءة أبي جعفر المدني، وأشهر من قام بالرواية عنه عيسى بن وردان وابن جماز. وقراءة يعقوب، وأشهر من قام بالرواية عنه رويس وروح. قراءة خلف ابن هشام البزار البغدادي، وأشهر من قام بالرواية عنه إسحاق بن إبراهيم وإدريس ابن عبد الكريم. ثم في الأخير قراءة حمزة الكوفي، وأشهر من قام بالرواية عنه خلف وخلاد. الأحرف السبعة التي روي عنها في الحديث النبوي الشريف، كما روى البخاري رحمة الله عليه ومسلم في الحديث المتفق عليه عن عمر رضي الله عنه أنه قال: سمعت هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستمعت لقراءته، فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يعني سمعتها أو لم
أعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قرأها كذلك في الصلاة، فصبرت حتى يسلم. فعندما سلم استفسرت عنه هذا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، يعني أقرني رسول صلى الله عليه وسلم عن هذا. فقلت كذبت، فأطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على حروف لم تقرأ فيها. فقال أرسله، أي اتركه. أتقرأ يا هشام؟ اقرأ يا هشام، أي قال له اقرأ يا هشام. قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ يا هشام حتى يعرف قراءة هشام. فقرأ عليه القراءة التي سمعته يقرأ، فقال كذلك أنزلت. ثم قال اقرأ يا عمر، فقرأ القراءة التي أقراني، يعني القراءة التي قرأ بها قراءة الثانية قرأ بها عمر رضي الله عنه، فقال كذلك أنزلت. إن القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. هذه الألفاظ الأخيرة هي ألفاظ الحديث، أي إن القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. الحروف ال7 لغة هي أصل كلام العرب، ومعناه الطرف والجانب، واصطلاحا معناه 7 أوجه فصيحة من اللغات والقراءات أنزل بها القرآن، وهي القراءات ال7 المشهورة. فهذه نتواصل إن شاء الله في الحلقة ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے، صرف قرآن ہے.